لك هيدي انا جايب لك اياها. baby ما فيك تضل تجي تشوفني وقت ساعة ما بدك، ما انا بشتاق لك كمان، بدي اشوفك ساعة ما انا بدي كمان. ايه لا ما حزرتي، ما انا عندي شغل وعندي عائلة واولاد، مش فاضي لك طل شوفك كل ما طقت براسك، فهمتي؟ بس baby لك خلص سكري على الموضوع. ما فيك تحكيني بهالطريقة. شو؟ ما سمعتك منيح، رجعي عيدي اللي قلتيه. ماشي.